السلام عليكم، خوتي بخير هانيا، اموركم مزيان، كلشي بخير وراكم تكونوا مزيان. كنشكروا المشاهدين ديالنا اللي كيشاهدونا على القناة ديالنا، كنشكروهم بزاف، المغرب وخارج المغرب، نشكروهم بزاف اللي متبعين القناة ديالي. نقدموا لكم هاد تجربه جديدة درناها، الموديل الجديد يلاه اخترعناه، فيه هاد لي طاجيرات هادو غيدير فيهم دابا، هادي غيستغلها ان شاء الله يا ربي. الفواكه الجافه، جميع انواع الفواكه الجافه غادي يديرهم هنايا في هاد لي طاجيرات. وعندها واحد الفيترينا الوسطانيه يدير فيها الفوشار درا. شوفوا تبارك الله اللهم بارك الخدمة كيفاش طلعت، الطبيقات ديالها همايا، الاختراع جديد عاوتاني. مولين الزريعه صحاب الفواكه جافة، ما نساوكمش نتوما، نديرو لكم المشاريع. واللي بغى شي فيترينا نصورو بحال هكا يديرها في الباب ديال المحل مرحبا به. المهم هذه متنقله، هذه غتكون ان شاء الله متنقله، وصحاب المحلات مرحبا بهم تا هما. ها هي الطبقة الاولى، الطبقة الثانية، وهذه الثالثة عاوتاني. هنا الاولى والثانية والثالثة، يعني ثلاثة ديال الطبيقات. هانتوما كيفاش طلعت الخدمة اللهم بارك، زائد الاشهار ديالها بوب كورن هنايا. هذا كيشعل بالليل بالالوان، انا غادي نسيه لكم حتى هو. هنايا هادي بلاصة الكويميله ديالها، هي الكويميله ديالها هنايا، هادي تقطيه بالدرا فوشار. انا غادي نسيه لكم هاد الاشهار ديالها كيفاش غادي يجي، ونكملوا معكم الفيديو. المهم هي البياسه، ها هي دابا، يعني سدينا علينا المحل باش يولي داكشي مظلم، باش يبان لكم هاد الاشهار ديالها تبارك الله كيفاش طلع اللهم بارك. ودوك الطبيقات ديالها شوفوا كيفاش كيبانوا حتى هما، وداك الضو ديالها ديال الفيترينا اللي تحت راه شاعلو حتى هو عاوتاني كيعطي واحد المنظر زوين. انا غادي نوقف لتحتاني، شفتوا هانتوما كيفاش دابا هادي طفيت لها الضو ديالها لتحت باش يبان هاد الاشهار ديالها. هاهما الواجهات كاملين، هاهما الواجهات ديالها كاملين. هذه الواجهة القدام، هذه الواجهة ديال الجهة فين كتكون واقف، هذه الجهة الاخرى عاوتاني. ها هي، انا غادي نشحن لها الضو ديالها عاوتاني. انا عاوتاني شوف تبارك الله كيفاش كتبان داكشي اللهم بارك. ال plafond ديالها راه مسدود جواني، نقطة الماء ما تدخلش. نتوما الخوت كيفاش كيبان داك الاشهار ديالها، راه تبارك الله اللهم بارك. راه شي حاجة كنحطوها في بلاصة، خلينا من الخدمة العشوائية خوتي، اللهم بارك ويزيد في ذلك. انا نكمل معكم الفيديو، خليكم معنا. نوريكم هادشي يعني في الظلام كيفاش كيعطي واحد المنظر جميل واه زوين. ونكملوا معكم الشرح الخوت. المهم هي البيسه كيفاش كتبان اللهم بارك، فيها دوك الطبيقات، فيها ثلاثة من جهة وثلاثة من جهة، والاشهار ديالها بوب كورن كيف كيعطي واحد المنظر ناضي داكشي تبارك الله اللهم بارك. باش كتبان ديك الخدمة. هذا ابتكار جديد يلاه درناه عاوتاني، هذا غنخرجوه للسوق. والحاجة ان شاء الله راه كنديروها، راه كتعطي كيكون عليها واحد الطلبيه، وحنا كنحطوا واحد المشاريع كنحطوه يعني كيكون شي حاجة في المستوى. دابا هادي ان شاء الله غتخدم جميع الفواكه الجافه، فيها ثلاثة ديال لي طاجيرات، 3 في 3 6 لي طاجيرات يمكن لك تخدمها يعني الفواكه الجافه، وفيها نفس الوقت في الوسط يعني تخدمها فوشار ديال الذرة. هما الطبيقات ديالها، نشوفوا باش نبينوا لكم داكشي كيفاش كيجي. هما لي طاجيرات ديالها، الطبقة الاولى الثانية الثالثة، عاوتاني من هنايا الطبقة الاولى الثانية الثالثة. خدمة تبارك الله اللهم بارك، راه طلع داكشي هادي الله يسخر لاي واحد. المهم بالنسبة لي كيفاش التركيب ديالها راه ساهله، 4 البولونات باش تركب الفيترينا بوحديتها، وكان التحتاني بوحديتو كيتركب. خدمة راه داكشي راه بالنسبة للتنقل راه يمكن لك تنقل جميع المدن في المغرب كامل، يمكن لك تنقل جميع المدن. ماشي ضروري تلقاها هكا montée، يعني تلقاها مشكل بالنسبة للتنقل ولا شي حاجة. كاينش كاع المشكل التنقل، الفيترينا بوحديتها والكادر بوحديتو والرويت تما كيتحيدو، كلشي démontage. هذا راه مشروع في المستوى، يعني مشاريع تبارك الله راه شي حاجة في المستوى كنحطوها. واللي بغى يتواصل معنا مرحبا به، هادشي راه مهم. الله يحفظك، اللي بغى يتواصل معنا مرحبا به. التوصيل راه كاين جميع المدن في المغرب كامل، ما عليكم الا تواصلوا معنا. النمرة ديال الهاتف ديالي راه كنخليها في اسفل الفيديو، ادخل عندي نصيفط لكم جميع الموديلات تشوفوهم. اللي عجبو شي موديل ريقلولو ماشي مشكل. بالنسبة للتوصيل راه كما قلت لكم راه في جميع انحاء المغرب كامل كاين التوصيل، راه ما كاينش مشكل. اللي بغى يجي عندنا للمحل مرحبا به، ولا بغى يصيفطنا الفلوس صيفطوا له البياس. المهم داكشي كيبقى الاختيارات اي client الخوت، وهادشي اللي كاين. المهم البياسه نتوما كما كتشوفوا، انا نبين لكم الواجهة الاخرى عاوتاني، ها هي الواجهة ديالها الاخرى. وما كنبغيش نقوي بزاف في الشرح اخوتي باش ما نطولش عليكم الفيديو. شوفوا الخدمة اللهم بارك. هذه الواجهة، هذا المجير ديالها هو فين هو المجير ديال الكاغيط، plus وال moins هما الخيوط ديالها، plus وال moins tuyau بوطه وحده، هادشي اللي كاين. والاشهار ديالها ديال الضو هذا عاوتاني كيعطي واحد الجمالية يا سلام بالليل. عاوتاني هاد بوب كورن مكتوبة من فوق راه كتسيني بالضو بالالوان بالليل، كتعطي داكشي يا سلام. هادشي اللي كاين الخوت، اللي بغى شي بياسه مرحبا به. الموحل هو حي الصناعي سيدي ابراهيم فاس. السلام عليكم الخوت.